الاخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا الفيديو غادي نديرو بمناسبة اول ورقة اللي كتجي من شركة درعة تافيلالت اللي مكلفة بالماء والضوء بلاصة لونيب والعين. اول ملاحظة عندي يعني في هذه الفاتورة، في التفصيل ديال الفاتورة من غير الشطر ومن غير مجموع الاستهلاك، وجوج ملاحظات: تأجير العداد فيه 9 دراهم، وصيانة الربط فيها 7 دراهم و8. اش من صيانة واش من تأجير العداد؟ هاد الفيديو هذا موجه للمعنيين بالأمر، إلا كان ممكن يشرحوا لنا هاد الجوج. دابا واش العداد عاد غادي يعاود يتأجر ولا غادي تجيبوا لنا عداد جديد نعاودو نكريو عندكم؟ حيت هاد العداد راه حنا شارينو. وهاد الصيانة ديال الربط واش كل شهر تديروا الصيانة باش تكون يعني ديما فيها 7 دراهم؟ يعني عندك هنايا 7 زائد تقريبا 16 درهم زايدة. هاد 16 درهم اللي زايدة على الفاتورة ديالاش؟ هادشي اللي بغينا نسولو، وما تنتهمو حتى شي واحد، بغينا غير التوضيح، غير التوضيح. هاد تأجير العداد كيفاش تأجير العداد؟ وحنا اكثر من 30 سنة وحنا عندنا العداد ديال الضوء، عاد بغينا نأجروه دابا. وهاد الصيانة ديال الربط اللي normalement الصيانة كتكون مرة، يعني ما كتكونش كل شهر ولا فاش كيوقع شي fuite ولا شي حاجة. المهم هاد الفيديو درتو من اجل يعني استفسار على جوج النقاط، وما كرهناش شي مسؤول يعطينا شي توضيح. وهاد الفيديو راه درناه بحسن النية وركزنا فيه بزاف على جوج النقاط، ونتمناو يعني التوفيق لهاد الشركة هادي، وتحياتي للجميع.